واش كتعطي لعباد الله؟ ها هو هذا périmé chips، ها هو ال chips périmé تا هو. ايوا هادشي بزاف. مسكه ديال الدراري الصغار هذه شتيها. حشومه عليكم، ما périmé الدراري الصغار. الناس اللي كياكلوا راه ماشي هي هذيك الحاج، ظروف التخزين ماشي هو هذاك. هذه باقا فيها سيمانه والظروف التخزين ديالها ماشي هو هذاك. وهذه عندك facture ديال اللي منتهية الصلاحيه، مسالي هذيك الشريف. راه السلامة والصحة ديال المواطن هي كل شيء. جيب سلعه جديده. سلعه جديدة وبيع وشري مع راسك. دابا هادو بالنسبة للمواد كاع اللي لقينا دابا هي مواد منتهية الصلاحية ومواد فاسدة او مخزنة في الظروف اللي ظروف غير صحية كما ما كتشوفوا. اذا بالتالي اللي غادي يدار دابا هو عملية اتلاف الجميع هاد المواد. درتي la ventilation كامله، درتي عملية الجرد ياك السي مهدي؟ كيبان لك الانسان فنان ولا ماشي؟ خلي حساب كاس حميد. راسو.